أهلا وسهلا فيكم أصدقائي بتاروت الأعماق Deep Tarot. رسالتك لليوم من التاروت عزيزي، في حدا مضايقك، معصبك، طريقة تعامله مستفزة لإلك. رسالتك اليوم بتقلك على قد ما هذا الإنسان عم بيستفزك، على قد ما هو عنده غيرة بداخله عليك، وهذا السبب الحالة الاستفزازية اللي عم بيحاول يكرسها هذا الإنسان بالعلاقة هاي. يعني هذا الإنسان عم بيستفزك لحتى يفرغ الغيرة اللي بداخله، اللي ما عرفان يعبر عنها، ولا بده يقول انه هو عم بيغار. يعني مستكبر فكرة انه هو يقلك انه هو عم بيغار عليك، فهو مفجر هاي الطاقة بطريقة استفزازية باتجاهك. بتمنى لكم نهار سعيد، في أمان الله.